السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. البنات جبت لكم واحد الوصفه اليوم اللي زوينه بزاف، كتبيض الوجه، كتحيد التجاعيد، كتحيد التصبغات، كتحيد اثار الحروق ديال الشمس. بطبيعه الحال الصيف دابا كنخرجوا كنتعرضوا لاشعه الشمس، ضروري ما نعتنيو بالبشره ديالنا هكا باش نحافظوا عليها وتبقى صافيه وما تكونش عندنا مشاكل كثيره في البشره. من بعد صعيب عندنا باش نحيدوها الا بمشقه الانفس. البنات فضلا وليس امرا دعموا القناه ديالي، الله يجازيكم بخير، وعملوا لايك للفيديو، ما تبخلوش عليا بلايك وتعاليق زوينين بحالكم هكا باش تشجعوني باش نبقى دائما ان شاء الله نجيب لكم وصفات اللي هي في متناول الجميع وبطبيعه الحال وصفات ناجحه. راه حتى كنجرب البنات الوصفات انا اما كنجربها على وجهي واما على الصديقات ديالي عاد كنحطها لكم في القناه. يعني ما تبخلوش عليا، الله يجازيكم بخير، لايك واشتراك في القناه هكا باش توصلوا بكل ما هو جديد على قناه يوسف. ندوزو البنات الوصفه بلا ما نطول عليكم. هاد الوصفه فيها 3 ديال المكونات كيف كتشوفوا وساهلين وموجودين ان شاء الله متوفرين في كل بيت. هذا البنات الكاكاو المر، الكاكاو اللي كنستعملوا في الحلوى المر، ماشي الحلوى البنات ماشي اللي بالسكر، يعني ماشي داك اللي كنديروا مع الحليب. هذا البنات اللي كنستعملوا في الحلويات اللي تيكون مر. الكاكاو راه غني غني عن التعريف، يعني هو فيه مضادات الاكسده، زوين بزاف، كيبيض، كيصفي البشره، مغذي للبشره، كيحارب التجاعيد سواء العميقه او اللي رقيقه او اللي يلاه غتبدا. ما تيخليش يعني التجاعيد ملي كداوميه على البشره ديالك ما كيخليش التجاعيد مره اخرى تكون على الوجه ديالك. الصراحه زوين البنات هاد الكاكاو المر، كيف كنقول لكم ماشي الكاكاو داك اللي فيه السكر. هاد الكاكاو المر راه زوين بزاف البنات، البشره راه عرفتي راه كيبيضها، ما كيخليش فيها نهائيا العيوب، نهائيا ما تيخليش فيها البنات، وخصوصا ملي غنستعملوه مع هذا المكون الثاني اللي هو العسل. كنا كنعرفوا بان العسل كيحارب التجاعيد. اي وصفه البنات، اي وصفه بغيتو ديروا انا كنصحكم خذوا واحد نص كيلو او ربعه ديال العسل الحر، خليو هذا غير الوصفات ديالكم. اي وصفه البنات درتوها لوحوا فيها نقيطه ديال العسل، راه هو تيحارب التجاعيد. حتى الا فيك التجاعيد، يعني فيك مثلا النساء اللي عندهم 40 او 50 فكيبدا كيحيدوا مع المده، واللي يلاه بادي يعني في الثلاثينات فهذيك ما كيخليش فيها التجاعيد نهائيا. وكناخذ معاهم المكون الثالث اللي هو الياغورت الطبيعي. هاد الوصفه البنات كيف قلت لكم راها رائعه رائعه بزاف البنات، تستعملوها ملي تجيو في العشيه. ان شاء الله انا غنقول لكم الطريقه كيفاش غتستعملوها، ما نحرقوش المراحل كيف تنقولوا. كناخذ هنايا تقريبا معلقه الا ربع ديال بودره الكاكاو، وكناخذ نص معلقه صغيره ديال العسل، وكناخذ الياغورت القياس اللي غادي يخلط ليا هذاك المقدار ديال بودره الكاكاو. خاص الخليط يكون كريمي. صافي كنخلط هاد المكونات مع بعضياتها حتى تنسجم. صدقوني البنات راه الصيف دابا، يعني كنخرجوا كنمشيو للسوق، كنمشيو للمنتجع، نمشيو للبحر، خصوصا الاشعه فوق البنفسجيه البنات بالنهار، وخصوصا تكونوا في البحر كنتعرضوا لواحد الاشعه اللي هي قويه بزاف. نجيو في العشيه ان شاء الله انا غنوريكم الطريقه كيفاش تعتنيوا بالبشره ديالكم، وان شاء الله ما غادي يكون فيها حتى شي مشاكل، غادي تمتعوا بالصيف ديالكم بدون اي مشاكل تحدث لكم في البشره ان شاء الله. كنخلط هاد المكونات مزيان. اي وصفه البنات ضروري ما تخلطوا المكونات مزيان مع بعضياتها حتى تنسجم هكا باش كنحصلوا على واحد النتيجه اللي هي مرضيه. بالنسبه للروتين اليومي البنات ديال البشره، كيفاش كنعتني بالبشره ديالي، فمني كنجي من البحر او كنجي كيف قلت لكم مني كنكون خارجه برا وكندخل الدار، ضروري البنات المكياج ما يبقاش في الوجه ديالكم، راه هذا هو المشكل الرئيسي اللي كيخلي البشره ديالكم كتكون فيها التصبغات وكتكون فيها التجاعيد. كتلقاي البنت عندها 30 عام ولكن باديه فيها التجاعيد. ضروري البشره نغسلها هو الاول وننظفها بالكريم بالصابون عفوا اللي كنستعمل ضروري، وندير كوماج. الكوماج غنديرو كل يومين او كل 3 ايام اذا كانت البشره حساسه. صافي البنات من بعد كنحط الماسك ديالي على الوجه. الا تعرضت للاشعه ديال الشمس كثيره بزاف فكنشد مطيشه كنقسم على جوج، كي تنقولوا حنا الطماطم في دول اخرين، كناخذ مطيشه كنقسم على جوج. هذا الفيديو البنات راه كاين على القناه تقدروا تشوفوه.
كنحطو كنقسم على جوج، كناخذ واحد النص كنعمرها هكا بالنشا الذره وكنفرك بها الوجه ديالي هو الاول. من بعد البنات كنطبق هاد الماسك هذا على البشره ديالي، راه زوين بزاف البنات هذا، خصوصا في فصل الصيف استعملوه وتشوفوا النتيجه. يعني راه ما غاديش نهائيا ان فوا كتستعمليه بحال الا ما كنتيش كاع برا وما تعرضتيش لاشعه الشمس. كتخليه ما بين 15 حتى ل 20 دقيقه. ما تخليوش البنات الماسك ديما تنقولها لكم، ما تخليوش الماسك حتى ينشف على البشره ويجف. ملي كتبغيو تحيدوه كتلقاو صعوبه هكا باش كتكون عندكم التجاعيد في البشره ديالكم. صافي البنات كنخليه ما بين 15 حتى ل 20 دقيقه حتى كيبدا كينشف. من بعد كنغسل الوجه ديالي. بغيت نعاود الطبقه الثانيه فكنعاودها الا كان باقي عندي الخليط عفوا. راه اي وصفه تقدروا تخليوها لمده صالحه لمده 3 ايام، تخليوها في الثلاجه بلا ما يطرى ليها حتى شي حاجه. انا كنفضل انكم تعاودوا الطبقه الثانيه ملي تشوفوها بدا كتنشف، تعاودوا الطبقه الثانيه على البشره ديالكم صافو، تخليوه تاني شويه حتى كيبدا كيجف هكا، تستافدوا من هذاك الماسك على 2 المرات. من بعد كنغسلو بماء دافئ او بالماء بارد. انا كنفضل انكم تغسلوه بالماء دافئ هو الاول، عاد كتغسلوه بالماء بارد او كتاخذوا واحد الفوطه سخونه تديروها في الماء سخون هكا، كتعصروها كتحطوها على الوجه ديالكم صافو، كتبداو هي كتمسحوا بها. من بعد كنرش ماء الورد المقطر، راه كنت درت لكم في الفيديو السابق. هذا كيكون دائما في الثلاجه، ملي كديروا اي ماسك كترشوا به الوجه ديالكم صافي وبالصحه والراحه. وتشوفي النتيجه البنات، راها النتيجه خياليه والنتيجه مرضيه. كتخلي البشره ديالكم زوينه بزاف وكتبيضه وما فيهاش اثار ديال الشمس. كنتمنى ان شاء الله البنات ما تبخلوش عليا بلايك. الله يجازيكم بخير، ودعموا القناه، اشتركوا فيها. وبالنسبه للناس الجداد اللي اشتركوا في القناه ديالي كنقول لهم مرحبا والف مرحبا بهم. اللي كيشوف القناه ديالي لاول مره يفعل الجرس باش توصلوا هكا بكل ما هو جديد على قناه يوسف. بالنسبه لهذا الزيت البنات اللي شفتوا، هذا زيت اللبن الذكر. مني يعني كنرش هذاك الماء المقطر على الوجه ديالي، ديك الساعه كدهنوه باي مرطب بغيتو. انا كنفضل دائما هذا زيت اللبن الذكر لانه هو تيحارب التجاعيد، او زيت اليقطين اللي هو زيت قرع العسل او زيت القرعه الحمراء كي تنقولوا. صافي وكتخليوها البنات. ايوا بالصحه والراحه البنات. كنتمنى ان شاء الله ما نكونش ثقيله على القلوب ديالكم ونكون خفيفه ان شاء الله. كيف قلت لكم البنات، اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش توصلوا هكا بكل ما هو جديد على قناه يوسف. ما بقى لي غير نقول لكم بسلامه البنات، تهلاو في راسكم والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.